قديش كشيش الحمام بيطلع مصاري. اليوم رح اشتغل كشيشة حمام ليوم كامل واشوف. عداي كشيش حمام number 1. شو يعني كش حمام؟ عبارة عن ترباية حمام. okay. ناوي تصير كشيشة حمام؟ بنعلمك. بس عندك انواع حمام تكلجة ازرق، هذا بيحكوا له مسود يهوديات. مسود يهوديات؟ ليش؟ مرقع اسود، عايش مركبة عطيره مسودة سودا. مركبة يعني مخليه يتزاوج. يا علمي نزل حماماتك، بدنا نكش حماماتنا يا زلمة. خلاص نزلهم، وهلا رح نكش المخاليف. المخاليف هو الحمام اللي انولد على نفس السطح. هسه حيروحوا يسوقوا. هلا بيروحوا بيسوقوا، بعرف شو يعني بيسوقوا. لكم لا تخبطوش ببعض. لا راح يخلطوا. يخلطوا يعني يندمجوا مع حمام غريب، وهون بنبلش نصيد. شديه، خليه شادد بايديك، شدي مرة واحدة. الله يبارك. كشيشة من منذ الصغر، هاي اسمها السقلب صح؟ السقلب بيستعملوها عشان يصيدوا فيها الحمام. الطير الغريب. ايش اعمل؟ نزل نزل. حرام حرام. صدنا شفر احمر، والله يعوض على صاحبه، مش حتشوفه كمان مرة، راح ابيع لحالي. مبين شفر احمر مرق عليك. الشفر الاحمر تبعك عندي، ما لك عندي حمام. اذا ما كان الكش هيك الله يعوض عليك. كيف بتعرف انه هذا الطير لهاد؟ على الماسنجر عاملين group اسمه الغوالي. group الغوالي زي group العيلة بس بكشوا حمام. في فوق 60 كشيش. خلطوا معنا 3 حمامات جداد، خلينا نطلع لهم الثقلات عشان يصيدوا لنا اياهم وينزلوا لنا اياهم. الثقلات هو الحمام اللي مربى على السطح اللي دايما لازم يرجع. pro كش حمام، مبين اني pro. والله اللي ما عنده ريش حرام يعيش. خليها تفرفر هيك. انه صار موعد النزول. ماشي okay. اعملي لهم بايدك الثانية هيك، تع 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 تع، هي كلمة مأخوذة من تعال، تشجيع الحمام للرجوع إلى السطح. تع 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 تع، لكم دخت، انزلوا، تأخرتوا. وهي صدنا لصاحبنا عمو ابو صبري قرقاطي. يا جوي. بعدين معك صيدت حمام الناس كلها، وين طير ابو صبري؟ بده اياه على الباب تحت. سحل. شو سحل؟ سحل يعني كأنه كان نازل عندي بس ما نزل عندي على السطح. خد خد خبيه خبيه. وهيك بعد ما اشتغلت يوم كامل ككشيشة حمام، اكتشفت انه كشيش الحمام بيطلع تقريبا 100 دينار باليوم. ضاعوا حماماتي لهلا ما رجعوش.